ختم الله صيامكم بالقبول وأسكنكم الجنة إن شاء الله مع الرسول، وجعل عيدكم فرحة وسعادة إن شاء الله لا تزول. عيدكم مبارك أحبابي أصدقائي، وإن شاء الله كل عام وأنتم بألف ألف خير، والعاقبة إن شاء الله للعام القادم لكم ولأزواجكم وأبنائكم وبناتكم وإخوانكم وأخواتكم إن شاء الله يا رب العالمين. مرحبا بكم عندي عند la cuisine اسياسيه. ان شاء الله تكونوا ملاح، ان شاء الله تكونوا بخير. وش راكم؟ طمنونا عليكم، كيفاش اجواء العيد عندكم؟ كيفاش مع هذا البرد اللي طاح؟ Heureusement الحمد لله انه العيد كان بالاثنين. انا ساعدني بزاف الحال بالاثنين، الحمد لله على كل حال. في جميع الاحوال كما كتبوا ربي ان شاء الله يكون. Voilà، حبيت نشارك معكم الاجواء نتاع العيد، واش حضرت واش وجدت. انا هاد التحضيرات كامل كنت درتهم هنا la veille تاع العيد، يعني الحد في الليل درت هذا التحضيرات وكامل. ما ننساش باش نقول لكم تعيشوا، اللي عجبوا المحتوى وعجبته القناة ماذا بيا يشترك في القناة ويفعل الجرس باش يوصلوا كل جديد ويستفيد اكبر عدد من المشاهدين اكيد. وهنايا حبيت نشارك معاكم اخر فطور تاع رمضان 2025. Voilà، كانوا عندي ضياف دار خويا، alors voilà درت متوم بالدرسه، متوم التقليدي الجزائري، ودرت سفيريه مرقه بيضاء بالدجاج، وهذا ما كان. درت شوية شكشوكه فلفل وطوماطيش وكامل، ودرت معاها شوربة اكيد الراعي الرسمي، و les frites. سفيريه، درت سفيريه تاع الخبز، يعني هي لذيذة جدا، انا نحبها خير من تاع البطاطا. Voilà، وكان شوية des frites البوراك. Voilà، اللهم حيث كان سيدنا النبي محمد صلى الله عليه وسلم يودع شهر رمضان بقوله: اللهم لا تجعله آخر العهد من صيامنا، فإن جعلته فاجعلنا مرحومين ولا تجعلنا محرومين. فالحمد لله على التمام، والحمد لله على البلاغ، والحمد لله على الصيام والقيام. اللهم اجعلنا ممن صام شهر رمضان إيمانا واحتسابا، اللهم آمين يا رب العالمين. وهذا كان آخر فطور ليا نتاع 2000 تاع رمضان 2025. كان فيه شوربة الراعي الرسمي، شوربة فريك، كانت فيه سفيرية تاع الخبز، وكانت متوم مرقة. وهنايا بالذات هذا الفجر نتاع يوم العيد، الحمد لله على التمام كما يقولوا والبلاغ، الحمد لله. Voilà، وهنا مشيت في السيارة، مشيت للمسجد. أكيد لازم نمشوا كامل للمسجد باعتبار أنها سنة مؤكدة لسيدنا النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Voilà، مشينا بالتكبير والتهليل أكيد، والحمد لله أنه بلغنا هذا اليوم، الحمد لله يا رب. إن شاء الله يكون هذا الصيام والقيام مقبول إن شاء الله لينا وكامل المؤمنين يا رب العالمين. Voilà، هنا في الطريق تاع الجامع. Voilà، انا نروح في الطوموبيل، ما نقدرش نمشي، شوية بعيد علينا الجامع، يعني حوالي 20 دقيقة ولا. Voilà، هنا كي وصلنا للمسجد، يعني كي دخلنا، voilà، كان الامام مازال ما بداش الخطبه، حتى شوية باش بدا الخطبه، بصح يعني سجلت لكم بعض اللقطات فقط. Voilà، خليكم معاهم. عبد الله بن مسعود وابن عمر رضي الله تعالى عنهم وغيرهما: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر طهرة للصائم من اللغو والرفث وطعمة للمساكين. فالله سبحانه وتعالى، فالله عز وجل ختم لنا رمضان بالطاعات وختم لنا رمضان. وهنا بعد ما خلصت الخطبة وكملنا وقبلنا على بعضنا كامل، ان شاء الله ربي يتقبل. هنا في طريق العودة، bien sûr من السنة أننا نبدلوا الطريق اللي نمشوا فيها. Voilà، هذه يما، كنا كيف كيف في المسجد، دخلنا كيف كيف. وهذه الأغنية اللي كل عيد لازم نسمعوها. Voilà، ما كبرنا عليها والحمد لله، الأغنية كما يقولوا الرائعة. Voilà، هنايا هذا الورود نهديهم الى 58 ولايه، يعني المتتبعين توعي كامل في كل الولايات، من كما يقولوا من Alger حتى تمنغاست، الى ابعد نقطة في الجزائر. احبكم في الله جميعا. Voilà نخليكم voilà مع هذا التحضيرات البسيطة اللي نتمنى انها تعجبكم وتنال رضاكم. Voilà حطيت شوية jus، كاين اللي يشرب jus مع الصباح، كاين اللي يحب يشرب قهوة حليب، من بينهم انايا bien sûr. Voilà ونهديكم toujours هاد les roses اللي نحيي عليهم اكرم وليد خويا، ونقول له merci pour les roses، يعطيك الصحه، ربي يخليك ورد ان شاء الله. Voilà يعني صبيحة العيد هو يوم مبارك، لازم نباركوه، ما لازمش نقعدوا راقدين ولا ولو انني انا رقدت بعد ما شربت قهوة وكامل جويت 9، والله bien sûr اكيد رقدت parce que اصلا طول الليل c'était une nuit blanche، ما رقدناش كامل. Voilà انا في الحلويات تاع العيد واش عندي زوج حوايج، يعني ولو الحلويات اللي شفتوهم خدمتهم انايا، mais عندي زوج حوايج، ما ناكل ni les fruits ni البقلاوه ni دزيريات ni rien، ناكل عندي المقروط وشوية صامصه. اكيد الصامصه اللي ما تخطيش الطاولة نتاع العيد، الصامصه تاع العجين. احنا في رمضان نديرو الصامصه تاع ديول les cigares aussi، mais الصامصه تاع العجين الذوق نتاعها اللي ما يعرفهاش راهو مراطي بزاف. رائعه، ما تخطيش الطاولة الجزائريه. الصامصه تاع العجين هي اساس العيد في العاصمه، اقولوا هاي كما يقولوا بدون مجامله، ولا كاين ناس بزاف اللي ما يعرفوش، mais يعني الصامصه c'est le meilleur gâteau، c'est le premier gâteau، انا je le classe قبل المقروط، قبل البقلاوه. Voilà هذه هي القهوة ديالي، كانت حبه صامصه وهذا واش كليت، حبه صامصه، ما كاينش même المقروط، يعني j'ai pas pu manger. بعد ما كملت القهوة ديالي لميت شوية la vaisselle ورحت تكيت شويه، من بعد ديك داروا لي une petite surprise. Voilà كان خويا هنا، ربي يطول في عمرهم ان شاء الله كامل، خويا ويما وليدي وكامل، يعني درنا الفطور. هذا الفطور ما فطرناش بالك حتى ل4 ولا 3:30، يعني انا الظهر صليته متاخرة، ومش غير انا رقدنا كامل. Voilà كان وليدي هنايا مسكين يوجد وكامل، شعل الشوايه و voilà هاي ليك، عفوا هي طابونه en réalité ماشي شوايه. Bon انا قصدي شوايه تاع la tôle هذيك، ماشي شوايه تاع الجبر، انا ما نحبهمش بزاف تاع الجبر. Voilà هنايا كانوا يريقلوها، كانوا غير كيما شعلوها كنا نريقلو لها في النار، يعني c'était une très bonne surprise مع الفطور. واحد يكون عيان نهار العيد، يعني كان منه فطور منه عشاء منه كان عشاء رائع. كنا الاولاد داروا des petites économies كما يقولوا، وشراو مع بعضاهم، ياسين و je pense اكرم، ربي يحفظهم ان شاء الله. Voilà درنا j'ai préparé معاهم شوية les frites وشلاضه، هذا ما كان شلاضه خضراء تاع البصل و voilà هاي ليك، وشوية les frites ثاني كانوا يطيبوا من الجهة الاخرى. Voilà كان كاين شوا تاع المرقاز، شوا تاع سكالوب تاع الدجاج وتاع اللحم وتاع واسمو يا ربي هذا نسيتو، المهم دوك تشوفوه. L'essentiel كان يعني يوم، هو ماشي كل يوم العيد هذا، لازم الانسان يحتفل به ويفرح ولاده ويفرح عائلته، والحمد لله. يعني الانسان اللي يقدر، ماشي كل يوم، ماناش نديروها كل يوم، mais مرة على مرة الانسان لازم، يعني التعب تاع رمضان سبحان الله العظيم، ان شاء الله كامل في ميزان الحسنات، ان شاء الله يا ربي يا ربي يتقبل منا ان شاء الله، منا كما يقولوا صالح الاعمال صالح القيام ان شاء الله والصيام كما احنا نقولوا. وان شاء الله الناس اللي في المستشفيات والناس اللي محبوسين والناس اللي محرومين والناس اللي ماهمش واصلين، ان شاء الله ربي يقدركم، وان شاء الله ربي يقدرنا كامل، كل واحد والظروف تاعو برك. كما احنا نقولوا الظروف تختلف والمظاهر كما احنا نقولوا بالك تغطي، والله mais على بالي بلي الاغلبية تاع العرب رانا عايشين كامل كيف كيف في نفس الوضعية. ان شاء الله ربي يجعل الاعياد القادمة ان شاء الله تكون احسن لاهلنا في فلسطين واهلنا في سوريا وفي فلسطين وفي العراق واخوتي ان شاء الله في المغرب وفي تونس، وكل ان شاء الله العرب اللي في الغربة، اللي في الناس خصوصا ناس الغربة، العرب تاع تركيا. نوجه لهم تحية من هذا المنبر، العرب نتاع فرنسا، تاع مارسيليا، تاع اسبانيا. ان شاء الله ربي يخفف عليكم ان شاء الله. ان شاء الله كل، كما يقولوا، كل مغترب ان شاء الله يولي الوطن، وان شاء الله الى اخوتي ان شاء الله اللي راهم في الغربه، الى كل مغترب ان شاء الله ربي يخفف عليك ان شاء الله ويرجعك لاهلك وماليك سالم غانم ان شاء الله يا رب العالمين. Voilà، هذا هو كان يومي تاع العيد، كان فطوري، يعني هو كان فطور، ما كانش حاجه، فطور وعشاء، وكما احنا نقولوا بغانا حتى الغدوه كملنا به. Voilà، واللي شهيت نقول له اسمح لي، ان شاء الله تلقاها ان شاء الله. كما احنا نقولوا ربي تعالى يفرج على الناس كامل. نقول لكم ان شاء الله الى لقاء قادم ان شاء الله. هذا الروتين وهذا الفيديو ان شاء الله يعجبكم واللي.